أحمد الله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ففتح به قلوبا غلفا وعيونا عميا وأذانا سما فأقام به حججا وأصلي وأسلم على رسوله وآله وصحبه الذين كابدوا للدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثلاثة تحت العرش يوم القيامة القرآن يحاج العباد له ظهر وبطن والأمانة والرحم تنادي ألا من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله صدق الله العظيم وصدق رسوله الصادق الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على صاحب السعادة والفضيلة رئيس الحفلة وإخواني المتحابين في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله علي بها حيث قمت فيها بين أيدي إخوان الطلاب، فأريد أن أخص أمامهم كلمات عديدة حول الموضوع فضل القرآن الكريم. أيها الإخوة المكرمون، إن القرآن كتاب أحكمت آياته من لدن حكيم خبير يرفع به أقواما ويضع به آخرين، يتكفكف دون حكمه حكماء الشرق والغرب، وهو حبل الله متين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء. يا إخوان الإسلام، ألم يكفنا فضلا ومكانة للقرآن أنه منزل من رب العالمين لا ريب فيه ولا شك، منزل على أفصح من نطق بالضاد، نزل به الروح الأمين، وما أحسن ما شبه به الله عز وجل حيث يقول من شغله القرآن عن ذكري ومسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. يا إخوان الإسلام، القرآن ما القرآن؟ وما يدريكم ما القرآن؟ هو تنزيل عزيز من ربي وربكم ورب آبائكم الأولين، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، دون نصاعته وبراعته وفصاحته وبلاغته مصاطع العالم وخطباء العرب والعجم حتى أخرس ناطقهم وغيض شقاشقهم. يا أهل القرآن، إن القرآن كتاب أحكمت وعز وجل وهو حبل الله المتين. ألا تسمعون كيف وصف الرحمن كتابه الحميد؟ تنزيل من حكيم حميد. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. هل فوق ذلك شرف؟ هل فوق ذلك كرامة؟ هل فوق ذلك مكانة؟ اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا ونفاذ همومنا وهمومنا، واجعله قائدنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.